على طول يقول لك ده زور، وده زور ذاته حكايه عجيبه جدا. ذكرت قبل الظهر هذا لاخواتنا في مركز اللغه العربيه انكم الان اذا قلتوا للسوداني زور تفتكروا انكم عملتوا حاجه جدا كبيره وحاجه عظيمه. يا اخي كلمه زور دي ما كلمه عربيه لها في لسان العرب 18 معنى، استغربوا. فعلا كلمه زور في لسان العرب لها 18 معنى، فزوره هو الرجل، زوله هو الفتى، زوله هو الشاب، زوله هو الحنك، زوله هو الفطن، زوله هو الشجاع، زوله هو الثعبان، زوله هو الصقر، فالزولة هي المرأة البرزة الحسنة الوجه. الشاعر يقول: وأدت إلي القول منهن زولة تلاحن أو ترنو لقوم الملاحن. ويجمعها زي ما نحن بنجمعها، لقد أروح بالكرام الأزوال من بين عم وابن عم أو خال. فالكلمة عريقة في عروبتها، لكن أحيانا بعض الكلمات تكون موجودة في بيئة معينة وتختفي في بقية البيئات.